بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. إخوتي الأفاضل، أخواتي الفاضلات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في هذا المجلس الطيب المبارك من مجالس سلسلة السعادة في الأسرة. وهذه السلسلة نقوم بها في هذا المسجد المبارك، مسجد سيدنا حمزة منطقة الكولا في بيروت. وقد وصلنا اليوم إلى المحاضرة السادسة من هذه السلسلة، وقد اخترنا لهذه المحاضرة عنوان منعطف البشرية مع دهماء العصر، الهواتف الذكية. هذه المحاضرة ستكون مؤلفة من 5 نقاط. النقطة الأولى تعريف هذه الدهماء. النقطة الثانية نتحدث عن مسألة هامة جدا، ألا وهي عداوة الشيطان للإنسان. النقطة الثالثة نتحدث فيها عن أوجه الإفادة من الهواتف الذكية. النقطة الرابعة نتحدث فيها عن أوجه الضرر المتأتية من الهواتف الذكية. ثم بعد ذلك نقيم التوازن بين الإفادة والضرر، ونصل في نهاية الحديث لكي نتكلم عن الخطة الكفيلة بتغليب الإفادة على الضرر. إلا أني سأبدأ حديثي مع موجه لهذه المحاضرة، والموجه هو حديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا أفتأ أذكره دائما في أغلب المحاضرات التي أذكرها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4: عن عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن ماله من أين حصله وفيما أنفقه، وعن علمه وماذا عمل به. لماذا أعيد ذكر هذا الحديث مرارا وتكرارا؟ لأن كل أمور الحياة تدور وستدور، ويجب أن تدور في فلك هذا الحديث، لأن كل أعمالك أيها الإنسان إنما ستسأل عنها من خلال هذا الحديث، لأن إجاباتك كلها يجب أن تمر من خلال هذا الحديث. فإذا حتى في موضوع حديثنا اليوم إنما سنتطرق مرارا وتكرارا للإجابات من ضمن حديثنا عن هذه الدهماء. وأسميتها دهماء لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قد تحدث عن هذه الدهماء، وهي الهواتف الذكية، قبل أن تعرف البشرية شيئا عنها، قبل أن تسمع بها بمئات السنين، بما يزيد عن 1400 عام. ونبدأ بالتعريف. ما معنى الهواتف الذكية؟ هي وسيلة تكنولوجية حديثة تؤمن التواصل بين البشر، مستعينة ب4 حواس
من أصل الحواس الخمسة، وأذكرها: البصر، السمع، اللمس، اللسان، مما يجعلها مبهرة حتى للأطفال دون السنة من أعمارهم. وهنا يكمن السر واللغز في هذه الآلة الصغيرة. هي آلة صغيرة الحجم، وفي الحقيقة رخيصة زهيدة الثمن إلى أدنى مستوى. أتعلمون أن المواد المصنوعة منها هذا الهاتف الذي نحمله، إذا ما حسبنا على الورقة والقلم المواد المصنوعة منه لا تتعدى الدولارات القليلة، يمكن أقل من $5 ثمنها الحقيقي، لكنها تباع لنا بمئات الدولارات، لأن المواد الحقيرة جدا التي صنعت منها إنما جبلت بذكاء بشري عال جدا ومجهود فكري بشري عال جدا. هذا الذكاء العالي والمجهود العالي جدا هو الذي فرض علينا، أجبرنا أن ندفع ثمنها مئات الدولارات، وإذا بنا تحت وطأة الانبهار بها كنا مستعدين جدا لدفع مئات الدولارات، بل نحن مستعدون لو فرضوا علينا ثمنها آلاف الدولارات لكنا مستعدين لدفعها. الغلبة لمن أعمل فكره، الغلبة لمن أراد أن يكون عالي الهمة. نحن قررنا أن نكون مثبطي الهمة، فاستغللنا أعلى استغلال. فإذا وذكرت أن هذا الجهاز الصغير إنما يمتلك خاصية مدهشة، ألا وهي الإبهار. وهذا الإبهار لا يحتاج إلى ذكاء خارق لكي يبهرني، والدليل على ذلك أنه يبهر الأطفال الصغار، بل الأصغر، حتى أولئك الذين لا يفقهون شيئا. أنا يدهشني أنه عندي في العيادة يأتيني الأطفال من كل الأعمار مع أهلهم بطبيعة الحال. طيب، دعوا الأطفال الأصحاء جانبا، الذي يدهشني هم الأطفال الذين يعانون من إعاقة، الأطفال المصابون بتخلف عقلي، بتأخر في اكتساب المدارك، الأطفال المصابون بتوحد، الأطفال المصابون بنقص في الأكسجين عند الولادة. هؤلاء الأطفال يصرخون، يبكون، يؤرقون أهليهم، فإذا شاء الأهل أن يتخلصوا من بكاء أبنائهم، إنما الشيء الوحيد الذي يستطيعون أن يسكتون أبنائهم به هو أنهم يعطونهم هذا التليفون الذكي، فإذا به وكأنه سحر ساحر. ما أن يمسك هذا الطفل عمره 9 أشهر 10 أشهر، يمسك هذا الجهاز وإذا به يصبح مشدوها مأخوذا به ويسكت ويمسك به ويتلهى به، فإذا وكأنه سحر ساحر، لغز عجيب مدهش ما فيه. نعم، نتابع لكي نعرف هذا السر. أين يكمن السر؟ أحدثكم، السر يكمن بمعرفة الشيطان بواقع حالي أنا كإنسان. من هنا
سأعود إلى القرآن الكريم. القرآن يخبرني. قال الله تعالى في سورة الإسراء الآيات 62 63 64 65 بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيطان يتكلم، قال يوجه حديثه إلى رب العزة والجبروت، قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي. أرأيتك هذا أي الإنسان، أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. سأكون له بالمرصاد، هو وذريته جميعا سأكون لهم بالمرصاد، سأترصدهم واحدا واحدا جميعهم إلا قليلا. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم. نقطتين. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. هنا يأتيك الخبر اليقين من الله عز وجل في كتابه العزيز عن واقع حال الحرب الشعواء التي يشنها الشيطان الرجيم علينا في كل حين وآن. أبدا لا غموض في الأمر، لا خفاء، لا لبس فيه أبدا. توعدني الشيطان الرجيم منذ أن أوجد الله عز وجل سيدنا آدم عليه السلام، منذ أن خلقه وإلى يوم القيامة وإلى آخر إنسان على وجه الأرض، توعدنا جميعا بالويل والثبور وعظائم الأمور، ولن يتركنا ولن يغفل عنا هو وشياطينه الصغار أتباعه. فإذا به ينتدب عند كل واحد منا، ليس عند ولادته وإنما عند بلوغه، إلى حين رفع البلوغ شيطانا صغيرا يسميه القرين ملتصقا بكل واحد منا، يتمتع بصفات خاصة. أولها المعرفة، إنه يعرف كل شيء عني، عن كل واحد منا. ثانيها الصبر، صبر طويل طويل. ثالثها سرعة التحرك. رابعها استغلال الفرص. كل ذلك يتمتع به. فإذا بالشيطان وأتباعه يدخلون إلى مداخل الإنسان ويجولون في كل أنسجتنا وأعضائنا ويعرفون كل شيء عنا. فمن ضمن الأمثلة التي أضربها، يعرفون عني معالم شخصيتي، ويعرفون عني نقاط ضعفي، ويعرفون عني عواطفي، مشاعري، ما أرغب به، ما أكرهه، مقدار ذكائي، مواطن قوتي، مواطن ضعفي. كل هذه الأمور يعرفها شيطاني قريني عني. جيد. أكثر من ذلك، إنهم يتتبعون قدرات الإنسان في ارتقائه في سلم التكنولوجيا، وهم أسرع منا نحن البشر في استغلال التكنولوجيا
من أجل مصالحهم الشريرة. وسأضرب أمثلة على ما وصل إليه الإنسان في رقيه في عالم التكنولوجيا، وكيف استغلها قبلنا وأسرع منا الشيطان الرجيم. من ضمن الأمثلة الطباعة. جميل جدا. توصل غوتنبرغ إلى اكتشاف المطبعة. كثير ممتاز. كنا نحتاج إلى وقت طويل جدا لاستنساخ كتاب. واحد كتب كتاب بده يوزعه، بده يصنع منه، بده يطبع منه، ما في يطبع منه، بده يكتبه، يحتاج إلى وقت طويل لكتابة هذا الكتاب عدة نسخ، وهي باهظة الثمن. بده يكتب من جديد كتابة كاملة من أوله لآخره. فعندما تم اختراع المطبعة صار يطبع منه عشرات النسخ في البداية، ثم مئات النسخ، ثم آلاف النسخ. كان الشيطان سباقا، فإذا بالشيطان يستغل الطباعة ويوسوس للسيئين من أتباعه لطباعة كتب سيئة، وكان السباق إلى نشر الكتب السيئة. خير، هذه واحدة. ثم بعد ذلك خطر ببال الإنسان أن ينتج المجلات. كان الشيطان سباقا، فإذا بالمجلات الفاسدة تنتشر كما النار في الهشيم. الشيطان شاطر. ثم بعد ذلك تقدم العلم فاخترع الإنسان الهاتف. كان الشيطان سباقا، فاستخدم الشيطان وأتباعه الهاتف لأغراض سيئة. ثم بعد ذلك اكتشف الإنسان تقنية التلفزيون. كان الشيطان سباقا، فاستعمل الشيطان وأتباعه التلفزيون. من كان سباقا أكثر، الشيطان وأتباعه أم أهل الخير والدعاة إلى الله عز وجل؟ بالتأكيد الشيطان وأتباعه. فإذا بالفساد ينتشر انتشارا مريعا مع تقنية التلفزيون. ثم تطور أكثر، فصار في عنا الكاميرا، وإذا بهذه التقنية مباشرة تخدم أغراض الشيطان وأتباعه. ثم بعد ذلك تطور العلم أكثر، فاكتشف الفيديو، خدمت الشيطان وأتباعه. ثم بعد ذلك تطور العلم أكثر، فصار في عنا تقنية المينيتال. احنا هون ما وصلت لعنا، وصلت لأوروبا. وكان الشيطان أسرع بكثير، فاستخدمت هذه التكنولوجيا لخدمة الشيطان وأغراضه. ثم بعد ذلك وصل الكمبيوتر، كان ضخما جدا هائلا، لكنه استخدم للأغراض الشيطانية أكثر بكثير. ثم بعد ذلك حصل انفجار كبير، ألا وهو انفجار الإنترنت. وكلنا يعرف أن استعمالات الإنترنت الآن غلبت عليها الأغراض الشيطانية أكثر بكثير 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 من الاستعمالات الصالحة المفيدة. دائما ما يكون الشيطان هو السباق في كل ما ينتجه عقل الإنسان من التقنيات الحديثة. ثم آخرها وهو ما نتحدث عنه اليوم، هذه الهواتف الذكية. وسنرى خلال محاضرتنا مباشرة الآن كيف أن هذا الهاتف الذكي، وهو فعلا ذكي، كيف أن الإنسان يستخدمه في أمور كثيرة نتحدث عنها، إلا أن الغالب فيه هو على الأمور التي
ستضر بالإنسان في واقع حياته الدنيوية والأخروية أكثر بكثير من تلك الإفادات التي كان ينبغي أن يجنيها في حياته وأخرى. فإذا عداوة الشيطان للإنسان قائمة وهي مستمرة إلى يوم الدين، وعلى الإنسان أن يتنبه لهذه العداوة، وحيث أن الشيطان قد اتخذنا عدوا وجب علينا أن نتنبه لهذه العداوة، ووجب علينا نحن أيضا أن نتخذه عدوا، ووجب علينا أن ننتبه كثيرا جدا لهذه العداوة التي جاهر بها علينا. ولذلك سأنتقل مباشرة إلى الشقين التاليين، وإنما سأقدم أوجه الإفادة على أوجه الضرر حتى لا أتهم بالتحيز. وهو أصلا شو معنى أنا متهم بالتحيز؟ لأني فعلا متحيز ضده، لأنه أنا ما بحمله. بكل الأحوال سأتحدث عن أوجه الإفادة، ووجدت له وفي له كثير فوائد، ولكن هنا سأذكر 12 إفادة الآن بالتتالي. واحد من ضمن أوجه الإفادة لهذا الهاتف الذكي، وخطر في بالي في هذه اللحظة فكرة مدهشة، أنه هذا الانتشار الهائل المريع السريع للهاتف الذكي في الكرة الأرضية بأسرها أمر غريب مدهش. بمعنى أنه قبل وجود الهاتف الذكي كان الهاتف المحمول قد ظهر على وجه الأرض، وإنما التطور الذي اقتضاه الهاتف المحمول أخذ ما يوازي 30 عاما حتى وصل إلى أقصى تطوره، ثم بعد ذلك ظهر الهاتف الذكي، وإذا بالبشرية بأسرها تنقلب باتجاه الهاتف الذكي، وبظرف عام واحد أو عامين أصبحت البشرية بأسرها تحمل الهاتف الذكي. يعني في عندك تقريبا على ما يبدو في حوالي 3 مليارات هاتف ذكي يتنقل بين أيدي الناس. أرقام مخيفة خيالية، أرقام يعني لا تصدق. لا نستطيع أن نفهم ما الذي يحصل على وجه الأرض. لذلك في اللحظة الأخيرة قررت أن أسمي محاضرة اليوم منعطف البشرية مع دهماء العصر. منعطف، إنه فعلا منعطف تنعطفه البشرية مع هذه الآلة الصغيرة جدا. فإذا واحد، تقريب المسافات. فعلا إن هذا الهاتف قد قرب المسافات، لأنه حقيقة الأمر بوجود ما فيه من وسائل إخبار وتواصل جعل، لا أقول الكرة الأرضية قرية صغيرة، بل أقول جعل الكرة الأرضية غرفة صغيرة. كامل الكرة الأرضية تحولت إلى غرفة صغيرة، بحيث أنك تتحدث مع صديقك الموجود في أستراليا وكأنه أمامك معك، تراه ويراك، وفي الوقت عينه يمكن لك أن تتحدث مع صديق آخر موجود في أقاصي أمريكا، وآخر في روسيا، وآخر في الهند، وآخر في الصين، في لحظة عينها، وكأنهم كلهم معك في الغرفة عينها. فإذا تقريب المسافات. فإذا هذا وجه من أوجه الإفادة. ثانيا، سرعة الحصول على المعلومة. في هذه اللحظة أريد أن أحصل على المعلومة، وتستطيع ذلك في اللحظة عينها. أية معلومة تريدها، أية معلومة أريدها بلا استثناء. كل ما تريد من معلومات تحصل عليها
بلحظة مع هذا الجهاز الصغير جدا بين يديك. ثالثا، يمكنك أن تستعمله كدليل هاتف خاص بك، يعني كل أرقام الهواتف لكل الأشخاص الذين تريدهم، عرفتهم أم لم تعرفهم، سواء كان عندك أرقام هواتفهم أم لم يكن عندك، تستطيع أن تصل إلى كل الناس في كل أقطار الدنيا في لحظة واحدة كيفما تريد، كيفما تشاء، حينما تشاء. شيء مفيد. رابعا، قضاء حاجات التواصل، يعني كل ما تريده من التواصل مع الآخرين. حاجات التواصل، عندي رسالة أريد أن أرسلها ترسلها، عندي صورة أريد أن أرسلها ترسلها، عندي نص أريد أن أرسله ترسله، عندي مقطع أريد أن أرسله ترسله، عندي شيء أريد أن أحصل عليه أحصل عليه. كل ما تريد أن ترسل أو تحصل عليه يمكن لك أن تحصل عليه. خامسا، منظم للأعمال والأوقات. كيفما تريد أن تنظم وقتك ممكن لك أن تستغني عن منظم الأوقات، منظم الأعمال، السكرتير. كل ذلك يمكن أن تفعله مع هذا الجهاز الصغير. سادسا، أرشيف الصور والفيديوهات. عندك في داخل جهازك كل ما تريد الاحتفاظ به من صور، من معلومات، من وثائق، من مستندات تريد أن تستعملها الآن، تريد أن تستعملها خلال الأسبوع، خلال الشهر، خلال الأعوام، خلال 10 سنوات، كل ما تريد الحصول عليه. سابعا، العلاقات الاجتماعية. تريد أن تهنئ بالمناسبات، أن تعزي بالمناسبات، أن تقوم بجميع المناسبات، أن تقوم بجميع العلائق الاجتماعية، تستطيع ذلك وأنت جالس في كرسيك على مكتبك. ثامنا، قراءة القرآن، قراءة كم من هائل من الكتب، ونحن لا نقرأ شيئا من الكتب ولا نريد أن نقرأ الكتب، لكنه يوفر لك إن عن على بالك في يوم من الأيام أن تقرأ شيئا فيمكنه أن يؤمن لك هذا. تاسعا، التذكير بأوقات الصلاة، أمر جيد وجميل تتحكم من خلال هذه التطبيقات الموجودة، أنه يذكرك باضطراب مجيء وقت الصلاة حتى لا تفوتك الصلاة. عاشرا، تذكير بالدعاء، جميل حتى لا تنسى ذكر الله عز وجل. تختار كل دقيقتين، كل 5 دقائق، كل 10 دقائق يذكرك بالدعاء، جميل. 11، بوصلة اتجاه القبلة لكل أنحاء الدنيا، حيثما كنت، كيفما اتجهت، أينما ذهبت يعطيك اتجاه القبلة. 12، منبه للقيام بصلاة الليل، ممتاز، جميل جدا. هذا غيض من فيض من الأمور الجيدة التي يمكن أن يعطيك هذا الجهاز. طيب، أخذنا شيء من أوجه الإفادة التي يعطينا إياها هذا الجهاز. أتوجه الآن إلى الشق الآخر للنظر في أوجه الضرر. أتحدث أولا عن أوجه الضرر الصحية. نعم، هذا الجهاز حين اخترعوه ما حدثونا عن أوجه الضرر له الصحية، بل تكتموا عنها ومنعوا منعا باتا إظهار نتائج الأبحاث التي أجروها، سواء هم في مختبراتهم أو التي أجرتها بعض الجامعات والمراكز الصحية، والتي حاولت أن تنشرها
في المجلات العلمية، إلا أنهم تكتموا عليها لأنها كانت صادمة وخطيرة ومخيفة. وأحدثكم عن بعضها. أولها إن هذا الجهاز في الحقيقة يسبب خطرا على الصحة. وقد مر هذا الجهاز ب3 مراحل. المرحلة الأولى في صيغته الأولى حين كان أول جيل ظهر منه، اللي هو كانوا بيسموه مش الهاتف الذكي، الهاتف المحمول المكوايي. مذكرينه؟ كان وزنه 1.5 كيلو. بده يكون الواحد عنده عضلات لحتى يقدر يحمله. كان ثقيلا جدا، حجمه يمكن هيك كان أول ما نزل. فهذا الجيل الأول كان يحتاج إلى حقل كهرومغناطيسي كبير جدا جدا، لأنه كان بدائيا أول ما نزل، فكان خطيرا جدا. ورغم ذلك تهافت عليه الناس وتهالكوا حتى حصلوا عليه، وكان باهظ الثمن أيضا، غالي كتير وخطير كتير وكان في مشاكل كتير. الحاصل ثم بدأ العلم يتقدم وظهرت الأجيال التي تليه، فأصبح أقل حجما، أصغر حجما، أخف وزنا، وأقل حقلا مغناطيسيا، وبالتالي أصبح أقل ضررا، وصار يصغر حجما ويصغر حجما ويقل ضرره حتى صار حجمه خفيف جدا، وزنه خفيف وحجمه صغير، وأصبح الحقل المغناطيسي الذي يدور حوله شبه معدوم، وأصبح ضرره قليل جدا، إلى أن ظهرت هذه الأجيال الجديدة من الهواتف التي أسميناها الهواتف الذكية، والتي بكل بساطة كيف نعرفها؟ تلك التي فيها شاشة كبيرة والتي تتحرك فيها بإصبعك يعني. فعاد الحقل المغناطيسي إلى الاشتداد من جديد، لأنه عليه أن يؤدي مهام أعلى وأهم بكثير من ذي قبل. وهذه الأجيال الجديدة كلما زادوا فيها الخصائص كلما ازداد الحقل المغناطيسي فيها قوة وشدة. وما معنى حقل مغناطيسي أقوى وأشد؟ معناه الضرر أخطر وأشد على الدماغ وعلى الأذن. وبلغة الأرقام يبقى الحقل المغناطيسي قويا وشديدا لمسافة 1.5 متر إذا كان الجهاز مشغلا، ثم بعد ذلك يصبح ضئيلا جدا. ومن هنا تكون الإرشادات التي تعطى، ولكن تعطى من بعيد لبعيد حتى ما يشعر الإنسان بالخوف، حتى لا يحجم عن شرائه، وإلا هن أهم شيء عندهم أنه الاستهلاك، ضلك عم تشتري. فيقولون أنه وقت اللي بدك تنام بعده عنك 1.5 متر، أو الأحسن أنك ما تحطه داخل الغرفة، وإذا كنت بدك تحطه على أذنك لا تبقيه أكثر من 10 دقائق قريبا من أذنك، والأحسن لو أنه بتحط السماعة في أذنك وتبقيه بعيدا عنك عن الرأس. ليه؟ لأنه إذا بقي قريبا منك لفترة زمنية طويلة فإن خطر السرطنة على خلايا الدماغ يتضاعف 5 أضعاف، يصير مضروب 5 أضعاف عما هو عليه عند الإنسان العادي الذي لا يستعمله. وفي كل الأحوال ينبغي ألا يستعمل هذا الجهاز الأطفال الذين هم دون سن 12 من أعمارهم. وقت اللي بتكون هكذا هي المعلومات العلمية التي أصدرتها
المؤسسات التي أجرت الأبحاث. فإذا هنا توجد خطورة صحية حقيقية على الدماغ وعلى خلايا الدماغ. هذا وجه خطورة صحية أول. أما الوجه الآخر وهو الأكثر شيوعا هو ما يشاهده الأطباء في عياداتهم وما نعرفه بآلام الرأس ومشاكل العمود الفقري الرقبي. وأيضا مشكلة جديدة طارئة ألا وهي إصابة العين بما نسميه بشلل البؤبؤ، نوع جديد من الأمراض ما كان يعرفه أطباء العيون، ناتج عن هذه المشكلة الغريبة العجيبة التي يشترك فيها الآن مئات الألوف على وجه الكرة الأرضية. المشكلة هي التالية، مضحكة ولكنها مبكية في الوقت عينه. الكثير من مستهلكي أو مستعملي الهاتف الذكي لا يستطيعون مفارقته، أي أصبحوا مدمنين عليه لدرجة أنهم حتى في لحظة الإخلاد إلى النوم لا يستطيعون إنزاله من يدهم. فماذا يفعلون؟ ينامون على الوسادة ويغلقون عين ويبقون عين أخرى مفتحة ويتابعون مشاهدة اليوتيوب والأفلام الموجودة على الهاتف أو ما يصلهم من واتسابات ليلية أو ما يتابعون محادثاتهم الليلية بعين واحدة. فالذي يحصل أنه عين تستقبل وعين لا تستقبل، مما يجعل الدماغ يحار. لو كانت المسألة تتوقف على 5 دقائق 10 دقائق يستطيع الدماغ أن يؤقلم نفسه مع هذا الاختلال في الاستقبال. لكن الذي يحصل أن هذا الاختلال في الاستقبال يمتد لساعات وساعات، ثم هذه الساعات تتكرر لأيام وأيام، وهذه الأيام تتكرر لأسابيع وأسابيع، ثم هذه الأسابيع تتكرر لشهور وشهور، وفي لحظة بعد شهور وشهور يتنبه الإنسان أنه لم يعد يرى في إحدى العينين، عين يشوف فيها والعين الثاني ما عاد يشوف فيها، فيهرع إلى طبيب العيون الذي يحار لأنه تأتيه حالة ما قرأها لا في كتب العيون في جامعات الطب ولا رآها في المستشفيات ولا درسها في الجامعات. مشكلة جديدة، والآن يعاد تدريس هذه الحالة من جديد، واسمها مشكلة الهواتف الذكية على عيون المستهلكين. هذه ثانية. أما الثالثة كنت قد بدأت بالحديث عنها، ألا وهي مسألة آلام الرأس الناتجة عن تصلب وتشنج عضلات الرقبة الناتجة عن النظر والتحقيق الطويل في هذه الهواتف لمدة ساعات، وهي على نوعين. النوع الأول التحقيق النهاري في الهواتف الذكية، بمعنى حين يجعل الإنسان المحقق في هاتفه في هذه الوضعية، وأنا أنظر إليها الآن، لمدة ساعات بطبيعة الحال خلال اليوم. وأعطيكم معلومة إحصائية أنه أبناؤنا في بلادنا العربية عندهم معدل وسطي برقم قياسي عالمي يصل إلى مقدار 7 ساعات وسطيا في اليوم وهم ينظرون إلى هواتفهم الذكية. 7 ساعات في اليوم، وعندهم رقم قياسي. الحمد لله استطعنا أنه نبطح كل شيء في أبناء في كل العالم، فوصلنا نحن الأوائل الحمد لله. على قليلة صار عندنا رقم قياسي سابقين في أبناء بقية البلدان.
الحمد لله. وعندك المشكلة الليلية، أولئك الذين ينظرون إلى هواتفهم الذكية هكذا وهم مستلقون على فراشهم وحاطين مخدتين وراء رقابهم مشان يشوفوا منيح. وهذه المشكلة أخطر لأنه تفصح الرقبة أكثر وتجعل الألم أقرب، يعني تظهر الآلام في الرقبة وفي الرأس. وإنما في هذه الحال يعني يلي عنده ساعات أطول في المتابعة على هاتفه الذكي ليلا تكون مصاحبة بدوار، يعني في دوخة معه. فإذا عندنا 4 أوجه من الضرر الصحي، ولكن أخطرها ما ذكرته في البداية وهي خطر السرطنة على خلايا الدماغ. نمر بعد ذلك إلى المخاطر وأوجه الضرر الأخرى، وهي ذكرت أنها كثيرة جدا جدا، وإنما سأمر سريعا على بعضها وأتوقف عند أخطرها. 1. هدر الوقت. مررت منذ قليل بعض الأرقام المذهلة المكربة المعيبة جدا، حين أسمع أن طفلي يقضي 7 ساعات من زبدة وقته، من زبدة وقت حياته، وقت التحصيل، وقت العلم، وقت البناء، بناء دماغه، بناء شخصيته، بناء علومه، بناء إنتاجه. 7 ساعات من يوم يقضيها وهو يهدر وقته على هذا الجهاز. ماذا يفعل عليه؟ إما أنه عم يلعب، إما أنه يمضي وقتا في هدر الوقت في كلام يعني لا طائل تحته، إضاعة وقت، أو كلام سخيف، أو محادثات جانبية، أو ما أدري. هدر الوقت. وقد ذكرت حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الإنسان لا تزول قدما عبد حتى يسأل عن 4، بينها عن عمره فيما أفناه، والعمر هو الوقت. سيسأل الإنسان عن العمر أي عن الوقت. طيب، فإذا من أوجه الضرر هو هدر الوقت. 2. من أوجه الضرر تخريب البيوت. تخريب البيوت. وهذا هنا يضع الشيطان الرجيم ثقله، يحط كل تقله هون. كيف؟ مثال بسيط. كانت أسرة هانئة عايشة بهدوء وهناء، الرجل في عمله، المرأة في بيتها تحضر حاجة أولادها، تهتم بمنزلها، تنتظر مجيء الأبناء من المدرسة، تحضر طعام البيت، وإذا بها قد اقتنت هذا الهاتف الذكي، وإذا بها قد شغفت به، وإذا بها قد صنعت أصدقاء لنفسها، وإذا بها قد اتسعت دائرة أصدقائها، وإذا بها قد اكتشفت ما يسمونه المجموعات، فدخلت في مجموعة وأدخلوها في مجموعة، ثم دخلت مع مجموعة، ومجموعة أدخلت مجموعة، ثم اتسعت دائرة المجموعات وصار في عندها مئات الصديقات، ومن بينهم أصدقاء، ثم أصدقاء مع أصدقاء. فإذا من بين مئات الأصدقاء والصديقات انتخب لها الشيطان صديقا، وطلع الصديق ملسم جدا، وصديق حميم جدا، ومحب جدا، وعطوف جدا، وشفوق جدا، وجدا جدا، وإذا بها تتعلق به، وإذا به يتعلق بها. وقال الشاعر ذات يوم:
نظرة فمدري إيش، فحب، فعشق، فغرام، فنظرة، فلقاء، فمدري إيش، فإذا بها تتعلق به ويتعلق بها، وخذ بقى على خراب بيوت. أتاني إلى عيادتي، أهي مرة واحدة، أهي عشرات المرات. أتاني إلى عيادتي رجل يسوق زوجته، يسوقها بل يجرها جرا، عشوائي حيشدها من شعرها. قال لي ضبطتها عم بتخونني. كيف؟ قال ايه؟ من وراء هالملعون هيدا ماسك تليفونها، الجرن المشهود بإيده. تعترفي ولا ما بتعترفي؟ وهي عم تبكي. ايه شو لكن نتجاوز قصص فقصص. لولا أنهم وضعوا هذا التليفون الذكي بين يديها لكانت بقيت امرأة وفية. وبالعكس صحيح، كم وكم هدمت بيوت لأنه المرأة اكتشفت أنه زوجها صار عنده علاقات أخرى مع نساء أخريات، أما هو فلا يكتفي بواحدة، فعنده 2 و3، وحدث ولا حرج، وصارت الأمور مفتوحة على العالم. فهنا نتحدث عن تخريب البيوت. ثالثا الخداع. كم وكم تحصل من ألوان وأصناف الخداع بهذه الطريقة. نعم. رابعا التأثير الفكري. كم وكم يستخدم هذا الجهاز الصغير لكي يؤثر فكريا على الناس، وخصوصا الناشئة، وخصوصا في باب العقيدة، وخصوصا في ما بين أناس في أماكن بعيدة. حدثتني سيدة منذ أقل من أسبوع، قالت لي اتصل بي شخص فقال لي، حدثني إنسان وقال لي أنا من السنغال. يا عين، عم تقلي اتصل بي صباحا باكرا جدا، قال لي أنا من السنغال، ولقد حلمت هذه الليلة أنه جاءني الرسول صلى الله عليه وسلم وقال لي قم واتصل مباشرة على هذا الرقم، رقمك، وقال لي أنه، حاول أتذكر سؤالها، قال لي أنه مرت عمك عم تعمل لك عمل. وهكذا وهكذا. المهم التأثير النفسي والتأثير العاطفي، تأثيرات. طيب، أتجاوز كل هذه التأثيرات لأتحدث عن أمر آخر، ألا وهو الإغراق بكم هائل من المعلومات. لو كان الإنسان بالزمان إذا حصل حدث، خليني أقول بأمريكا، بده 2 شهر بأقل تقدير حتى يوصل له هالخبر، بيكون بخلال هالشهرين عاش هانئ وادع بأتم راحة ليوصل له هالخبر، وبعد 2 شهر لما بيوصل له الخبر بيكون باخ الخبر، وصار ما بقى له معنى انه يخبروه اياه. والحمد لله رب العالمين، اليوم يسابق الخبر قد ايه بده ليوصل ربع ثانية، وبنفس الوقت بيكون عم يسابق خبر آخر جاي من الطرف الآخر من الدنيا، وتتسابق الأخبار. المشكلة أنه أصبح الإنسان ضحية لتسابق الأخبار، وأصبح يظن أنه صار ملزما بالاستماع إلى مئات ألوف الأخبار في الدقيقة. ضحية، ملزم، لازم اسمع الأخبار. هيك قالوا لي، يبدو أنه ما بقدر ما أسمع الأخبار، يبدو أنه غصب عني لازم أحشي راسي بمئات الألوف من الأخبار. أنا ضحية. ليه؟ لأنه حملوني هالجهاز هذا، وهالجهاز فيه اسمه الخبر العاجل، وأنا ما بقدر ما أسمع. ترين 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 ترين، خبر عاجل خبر عاجل خبر عاجل خبر عاجل خبر عاجل، وما بعد اسمع خبر عاجل، غصب عنك خبر عاجل، رجعني راسي خبر عاجل. ثامنا الغاء الخصوصية. بدي اتعشى،
بس هالخبر. قعدت على الكرسي لأتعشى، بعد في خبر. مسكت المعلقة لآكل، بعد في خبر. حط المعلقة لأقلك، بس في اتصال. برد على الاتصال، بعد في اتصال. برد الأكل، بس كمان بعد في اتصال. شيلي هالأكل يا مرة، بعد في اتصال. روح نام بلا عشاء يا رجل. 9 التجسس. عم يتجسسوا عليكم يا حملة الهواتف الذكية. عرفتم أم لم تعرفوا أنهم يتجسسون عليكم؟ 10 الألعاب. هذا يلي بيحب الألعاب انتهت حياته، لأنه سيغرق بالألعاب. يلي بيحب الألعاب انتهت حياته، لأنه يا محب للألعاب شئت أم أبيت ستغرق بالألعاب. 11 النرجسية. النرجسية، ما معنى النرجسية؟ يعني ألزمتِ، لأنه غالبا النساء، ألزمتِ بأن تنظري إلى نفسك في هاتفك، وألزمتِ بأن تتجملي لنفسك في هاتفك، وألزمتِ بأن تحاولي أن تصبحي غدا أجمل منك اليوم، وألزمت أن تتسابقي بمسابقة الجمال مع نفسك في كل يوم. وخدي بقى على هالحالة كيف بدك تحليها. 12 الاستعراضية. نعم أمراض، ما هي أمراض متتالية قلما ينتبه إليها الناس. ما معنى الاستعراضية؟ يعني هيدا لأنه اشتركت بالفيسبوك لازم أنه تسابق الآخرين بعرض أحوالك الخاصة على الفيسبوك. يعني بدك تورجي حالك شو أكلت اليوم، وشو لبست اليوم، كيف قعدت على الكنباية اليوم، واليوم بارم قعدتك على اليمين، وبكرة بدك تورجيهم كيف بارم قعدتك على اليسار، وبدك تسابقهم بكيفية قعدتك على اليمين وكيفية قعدتك على الشمال. ويا لطيف إذا كانت تكررت القعدة هي ذاتها شو بدهم يعيروك ويحكوا عنك. وإذا كنت ما ورجيتهم كيف إنك أنت ونازل على الدرج ما أخذت صورة، يا لطيف قديشك أنت متأخر. ماشي. 13 السيلفي، هيدي لحالها قصة غير شكل. في واحد برازيلي من كتر شو إنه كان مندفع هو ومرته لحتى يورجوا حالهم إنه هن حياخدوا أعظم سيلفي بالعالم. طلعوا على أعلى مكان في الدنيا وهن عم ياخدوا السيلفي، وقعوا من فوق وماتوا بيناتهم. هيدي 13. 14 الانعزالية. الانعزالية كيف انعزالية؟ 4 إخوة قاعدين بنفس الغرفة، كل واحد حامل تليفونه هاتفه الذكي. حدا منهم شايف الثاني؟ ما حدا شايف الثاني. 4 قاعدين بنفس الغرفة، ما حدا منهم عارف وجود الآخر في نفس الغرفة. انعزالية. 15 نشر الشائعات الكاذبة. وهيدي حدث ولا حرج عن الكم الهائل من الذنوب التي يحصلها الإنسان شاء أم أبى من خلال تعامله مع هذه الأمور. أصل إلى النقطة الخامسة والأخيرة، وهي ما هي الخطة الكفيلة بتغليب الإفادة على الضرر من هذه الدهماء. أتسارع لأنه أعتقد أنه اقترب أذان العشاء. 30 ثانية. لكن شو بدي أقول؟ بدي أقول تطوير الإفادة من هذا الجهاز من خلال الحذر من الدخول إلى المواقع الفاسدة والمفسدة، والدعوة إلى الله عز وجل فيه، وتطوير الإفادة من خلال القراءة الهادفة منه واعتماده لإعلاء الهمة، والحذر من إرسال المعاصي وعدم إرسال المطولات، وتحجيم عدد دخولك إلى المجموعات، والصيام عنه على القليل مرة في الأسبوع. شكرا جزيلا لكم ولحضوركم واستماعكم. شو قلت لي؟ بعد في 5 ثواني. شكرا لكم. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.